Bon، السلام عليكم خوتي احبابنا كاع اللي يبغونا اللي ما يبغوناش، معاكم عبد الحق ديزاد. غادي اليوم نوريكم اسهل طريقه تاع غش في الباك ولا في ال BEM ولا مانيش عارف وين. المهم اللي تغشوا بها باش الاساتذة ما يكذبوش. Par exemple هذا هو ال sujet، هذا ال sujet تاع الاساتذة. شفتوا كي داير؟ الاساتذة تاني تبغوا تغشوا ديروها. Bon، عندك هاد الورقة، هذه هي الورقة تاع اللي تكوبيو بها. هذا حط عليها يدك هاكا، راكم معايا؟ حط عليها يدك هاكا، راك تقرا تلعبها تقرا منا من هنا. هذا اللي فيها copiage، اللي راك كاتب فيها copiage، راك لاعبها تقرا منا من هنا. Prof غيلها، عاود طلعها هنا وحط يدك عليها هاكا، ايوا راك تقرا. عاود شوية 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 تشوفها خفل، عاود هودها هنا لتحت وحط يدك عليها هاكا باش ما يقولكش راه حاط يده غير في بلاصة واحدة. هيا راك تقرا، ومن بعد عاود جبدها منه وحط يدك عليها تاني هاكا. صاي راك معايا؟ راك تقرا في ال sujet، هذا ال sujet تاع الاساتذة داروا لهم تحسب تاع septième année. عاود ديرها هنايا وحط يدك. صاي راك معايا؟ بعد شوف جبدها هنايا، حط يدك كيما هاكا، تشوف الاستاذ غفل، طلع يدك كيما هاكا وها ولا ربحت. الا ربحت انت يربحوا موراك الكلاب ان شاء الله. صاي الا بغيتو تغشوا ان شاء الله ما راكم رابحين في الباك. هيا تهلاو في رواحكم.